هذا المسرحي اللي بنيناه مع الأطفال عمليا من الصفر. جبنا خشب، الأولاد ساعدوا بالتقطيع. يا سلام، حياتاً يعني بروسيس أو عملية صناعتهم كتير حلوة. يعني زميلتي هي اللي مختصة بهذا بالصناعة تبعهم. وهذا الأمير، مرحبا أمير، مرحبا. عملوه مثلي الأولاد لحالهم، ما دفشتهم أنا بنوب. عمليا الأهل السكن هن اللي بينظموا الإيفنتات هاي، يعني الأولاد بيغنوا وبيرقصوا وبيعملوا مشاريع، أنا بعمل معهم دقائق المسرح. مرحبا. من 2009 لهلا عم اشتغل على تطوير منهجية متكاملة بتعليم اللغات عن طريق المسرح. ما الهدف منا نتعلم مسرح ونصير ممثلين، ابدا. بالعكس، هي ان نستخدم تقنيات مسرحية درامية اكثر كمان، لا نقدر يكون تعلم اللغات عنا اسرع وافضل واقوى، ويربط العملي بالنظري، وما يكون خلينا نقول عسكري مثل ما بيتعلموا بمدارس المانيا الكبار. مثلا كيف الكبير بفوت على بيعمل A1 A2 B1 بطريقه يعني انا ما درستها، لانه يعني بتسحب المتعه اصلا والتعلم، وهدف التعلم من الكورس. من ميزات الشغل متعدد الثقافات دائما. هاي هيك والله العجينة ممتازة. هذا قال أكلة روسية اسمها جبوري. هيك الخبز ما أحلاه، برافو والله. وهي فواكه، هاي إيمان، هاي أنا من المطبخ. هي قائمة بالأعمال اللي بتسمن. كل هاي الأعمال اللي بتسمن عند أم هاشم، يعني إحنا ما دخلنا. هون وهي كله مضر. ايه، وهذا شو حمص؟ اني هاي تاكل، وفي سلطه يعني، وفي متبل. طبعا انا من زمان بعمل وركشوبس كمان كيف نستخدم او بستخدم الارتفيشال انتليجنس، الذكاء الصناعي الاصطناعي بمشاريع التعليمية تبع الأولاد، فنية طبعا، فنية دائما. Es war einmal ein Mädchen. Du bist nur ein Dienstmädchen. Du schläfst in der Küche. Aber du musst am Mitternacht kommen zurück. Und lief aus dem Schloss. Ein Schuh blieb auf der Treppe. خلصنا العرض. هذا المكان ما بشتغل فيه انا، بس بتعامل معه، بعمل فيه وركشوبات، بدرس ألماني بمؤسسة، يعني بالصدفة مؤسسات تانية، بس صار لي شي 3-4 سنين بيجوا لهون. ففي ولاد مثل هاي، يلا جيت مع دانكه فاطمة، ولا هدول بعرفهم وقت كان عمرهم 5 سنين وصاروا 8، واللي صار 18. ما هيك؟ أنا ورا الكاميرا. قول باي. ولغات، واللي بيحكي ما بعرف. شفت was sprichst du؟ بيرزيش، بيرزيش وفارسي يعني، وداري وشو كمان، شو بتحكوا انتو؟ بيحكوا سوري، بس هن من وين؟ من السودان على اثيوبيا، ولغات والكرمنجي والصوراني، يعني اللغات الكردية والألماني والهي. هلا خلصنا العرض، يلا للسنة الجاية، وهلا لازم نروح ارتاح لانه بيرفعوا الضغط الاولاد. يلا تشاو. دراما كلينيك، باي.